Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, today we are going to continue memorizing Surah Abasa. In the last two videos, we have done from ayah number 1 all the way to ayah number 5. Today, inshallah, we are going to start ayah number 6. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فأنت فأنت don't say فأن say فأنت فأنت له فأنت له light صا heavy فأنت له تصدى so تصدى فأنت له تصدى repeat after me 3 times فأنت له تصدى فأنت له تصدى فأنت له تصدى Now let's say it 3 times together فأنت له تصدى فأنت له تصدى فأنت له تصدى وما عليك وما don't say wa it's wrong don't make it heavy make it light وما عليك ألا شدة ألا 2 lambs here ألا don't say ألا is wrong ألا وما عليك ألا يزى the same thing 2 zays ألا يزكى repeat after me 3 times وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى Now let's say 3 times together وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وأما again remember when we said أما من استغنى now we say وأما now we say وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك من جاءك يسعى يسعى وأما من جاءك يسعى Repeat after me 3 times وأما من جاءك
جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى. Let's say it again 3 times together. وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى. Let's say from ayah number 1 in Surah Abasa. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى أن جاءه الأعمى أن جاءه الأعمى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى وما يدريك لعله يزكى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أو يذكر فتنفعه الذكرى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى أما من استغنى أما من استغنى فأنت له تصدى فأنت له تصدى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى. جزاكم الله خيرا. If you like our videos, please don't forget like, subscribe and share. جزاكم الله خير. السلام عليكم. eQuranCircles.com. Read the way it was revealed.